بزاف ناس راهم يجوا عندي في الواتساب ويسقسيني، يقول لي الياس، est-ce que ندير فيزا عائلية مع la famille ولا ندير وحدي individuel خير؟ donc الا انت موالف دير les visas وموالف تروح وكاع، دير تا والعائلة تاعك خويا. sinon الا ما عندكش les visas من قبل خويا، دير وحدك، de préférence دير وحدك. خاطش علاش؟ كي تكون marié وعندك دراري، c'est un plus، عندك la chance خير من واحد célibataire. donc كي دير فيزا، دير l'acte de mariage وتزيد la fiche familiale باللي عندك دراري، سما عندك حاجة في البلاد اللي تولي على جالها، d'accord؟ عندك حاجة في البلاد اللي تولي على جالها. sinon تنجم دير وحدك خويا، كي ترفد le visa تاعك عاود postuler لل madame و les enfants ودير فوتوكوبي تاع le visa تاعك، comme quoi باللي راني باغي نزيد ندير فيزا للزوجة ولا الاطفال خوتي باش تفوتوا vacances في رحبه. هذه هي خوتي بالنسبة للملف تاع فيزا كي تكون مع الزوجة ومع الاطفال. خوتي، الملف غير هو الملف تاعك. الا كانت الزوجة تخدم، زيد دير الملف تاعها. sinon الا ما كانتش الزوجة تخدم، ماكثه في البيت، ال dossier تاعك وتزيد له une prise en charge اللي هي شهادة الكفاله باللي تتكفل بال voyage تاع الزوجة تاعك وتاع الاطفال. خوتي، بالنسبة les rendez-vous، كل واحد و le rendez-vous تاعه. بالنسبة le formulaire، كل واحد و le formulaire تاعه. لا بغا يكون عنده un an وريان عنده un an، تعمر له formulaire تاعه. le telex de billet راه يكون un telex بين العائلة complet، réservation d'hôtel، une seule réservation d'hôtel للعائلة complet خوتي، d'accord؟ سما كاين غير le formulaire و le rendez-vous اللي كل واحد وتاعه، chaque membre de la famille عنده تاعه وحده. خوتي، la prise en charge، كي تجي عندي دير لك traitement dossier، راح نزيد لك la prise en charge داخله في ال dossier. انت واش دير؟ تامبريميها وتدي معاك la CIN اللي la carte d'identité nationale، النكوه تاعك، تروح البلدية وتايغاليزيها، تكاشيها خوتي، d'accord؟ à part ça، j'espère راني جاوبت على les questions تاعكم كاع في خصوص الفيزا عائليه. وهاد la vidéo اللي درتها لكم هذه تخص كاع الدول الشنغن كاع، partout، اي دولة شنغن تبغي postuler ليها le visa كيما هكا خوتي، ما كاش تغيرات، فيزا شنغن وحده، d'accord؟ finalement خوتي، ما تنساش دير j'aime في la vidéo خويا، تبارطاجي وتخلي لنا commentaire شباب وتابوني خويا، وصحة رمضانكم. السلام عليكم.